وصاحبي اسمع، الا ما خداهاش حكيمي هاد العام غتنوض الروينه والبلباله في العالم ديال الكره. حبس كلشي وركز معايا مزيان. الهضرة اليوم على واحد الدري اللي كيخلخل الملاعب العالميه، ولد بلادنا اللي رافع رايتنا الفوق، اشرف حكيمي. ماشي حيت مغربي وصافي، ولكن حيت هو النيت بالارقام وبالاداء اللي كيستاهل الكره الذهبية هاد العام وكسبها لاي واحد اخر. الدري دار موسم للتاريخ مع باريس سان جيرمان، جابوا الثلاثية اللي كيحلموا بها اكبر الفرق، ربح البطولة والكاس وزاد عليها تشامبيونز ليغ الاغلى والاصعب. ولكن ماشي غير هز الالقاب، راه كان هو الساس والركيزه ديال الفرقة. واش عمر شي واحد شاف ظهير ايمن كيسالي العام هو مساهم في 30 هدف ما بين تمريرات حاسمة وبيوتا؟ راه الارقام ديالو كتخلع وحطم بها كاع المقاييس، ولا ظاهره عالمية كتهضر عليها الصحافة والخبراء ديال الكره. هذا العام خاص الجائزة تمشي لواحد اللي بصح كان هو الافضل والاكثر تاثيرا في اللعب الجماعي والفردي، وهذا الواحد هو اشرف حكيمي. بغيناكم تزلزلوها في البوستات والتعاليق وتوريو العالم كامل شكون هو الاحق بها. يلا الخوت، بغينا نشوفوا الراي الجمهور المغربي والعربي، كلشي يكتب حكيمي ballon.